اختر العلامات اللي ممكن تظهر لك بالسيارة. 1. قلوب الزيت، معناها ضغط الزيت منخفض أو قديم وتجاهل العلامة يسبب ضرر كلش كبير للمحرك. 2. قلوب الفرامل، يعني الديسكات، ومعناها نقص بسائل البريك أو مشكلة بالنظام، وهالشي ممكن يسبب لك خطر لأن السيارة ما توقف بسهولة. 3. علامة الحرارة، ومعناها المحرك حرارته كلش عالية، وإذا ما تعالجها راح تضطر تبدل المحرك أو تجفت. 4. قلوب المحرك أي تشيك انجن، ومعناها أكو مشكلة بالحساسات أو الأجزاء المهمة بالمحرك، وتختلف خطورتها العلامة، والإهمال ممكن يسبب لك تكاليف أكثر. أني تويو، تابعني وحط لايك وزورونا للشركة.